هو انا بس اللي عايز افهمه يا حاج ابو غفور البرع انت، احنا هنروح المغرب بالقرف ده ولا ايه؟ انا مش فاهم. انا من الاول اساسا يعني كنت مع فكره انك تبقى موجود في المنتخب، بس بالعته ده مش فاهم. الفرقه اللي انت بتلعبها دي فرقه صابون سايل، مش فرقه كوره. اوزبكستان ايه دي؟ اوزبكستان ايه؟ انت كويس انك ما رضيتش تلعب قصاد البرازيل، ده انت لو كنت بتلعب قصاد البرازيل كنت شلت 20. بس انت عارف امكانيات نفسك قد ايه، انك مش هتعرف تعمل حاجه مع المنتخبات الكبيره ولا الصغيره. انت اصلا صعدت من المجموعه بتاعت كاس العالم دي بالحب، يعني عادي كله بالحب، مش مشكله كله بيعدي، مش مشكله. انما الفرقه دي انا مش فاهم، فرقه صابون السائل اللي انت بتلعبها دي تكسبك اتنين ازاي؟ ازاي انت ما لعبتش كوره؟ انت ما في اي حاجه وتقول احنا في الشوط التاني كنا احسن؟ احسن منين؟ احنا ولا احسن ولا زفت ولا اي طين. احسن ايه؟ انت هتروح، انت هتلعب اللي هو الشهر الجاي هتلعب بطولة افريقيا. على خيرة الله، على خيرة الله ضمننا كده الصعود ان شاء الله للمراتب العليا.